بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا رحمن الله. الحاقة ما الحاقة. الله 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 لا إله الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة. نستجيب له. نعم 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 ما شاء الله. الله الله الله. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. سبحان المنتقم الجبار. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. سبحان المنتقم الجبار. آقا منشوی نمیخونی برامون؟ سبحانه. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة. ايوه ايوه كده.